أسامة هي خريجة برنامج ستار أكاديمي، ومن خلاله كانت انطلاقتها في عالم النجومية. صوتها هنية لا يختلف عليه اثنين، واليوم غادي نتعرفوا على شخصيتها أكثر في هذا اللقاء. زينب أسامة كانت فايناليست في برنامج ستار أكاديمي، وغنت مع ألمع النجوم العرب في البرنامج، ولم تقل عنهم أهمية سواء من ناحية الصوت أو الحضور. شخصية زينب أسامة في البرنامج كانت جدية نوعا ما، ومثلت المغرب أحسن تمثيل، لأن مشاركتها كانت بعيدة عن الفضائح أو العلاقات الغرامية اللي كتكون في هذا البرنامج. شخصيتي قاصحه سورتو ملي الواحد تيكون مركز في واحد الهدف معين في حياته، يعني داكشي اللي كيطرى ليه كيبان لي غير هوامش فقط. شنو هي أكثر حاجة وقعت لك ممكن أنا كتأثر عليك في حياتك؟ شوف، أنا ما كاينش شي حاجة كتأثر عليا في حياتي قد أنني نكون يعني خيانة الأصدقاء، ماشي حاجة أخرى. خيانة الأصدقاء الوسط الفني ولا فقط الأصدقاء؟ كنهضر على الأصدقاء عامة، يعني أنا بطبعي طيبة مع الناس، ونيتي كيف راه بزاف الناس كيعرفوني، يعني اللي على قلبي على لساني. بعض المرات كتلقى بعض الناس كيعطيوك وجه زوين، وهذا من مورا ظهرك كيقولوا داك الكلام اللي تتقول. ما كنعنيش شي شخص معين بشخصو، غير كنقول لك شنو ما كيعجبنيش بالضبط. ما كنبغيش قلة الاحترام، يعني مادام انا كنحترمك فاكيد شتو دوا يعني الاحترام فقط. شي حاجه زعما مثلا ممكن انا انت صعيبه الارضاء مثلا، شي واحد بغى يصالحك ولا؟ لا ديتو، بالعكس انا صعبة الارضاء في الاغاني، يعني لما كانت شي اغنيه بحق وحقيقي ما صوت زينب أسامة قريب من صوت أمل ماهر، والعديد يقولون أنها متأثرة بها، فهذا كان ردها. أمل ماهر خصك تعرف قصتي معها، أنا صعيب نكون فان شي واحد سيريو، يعني ملي كنت صغيرة كنت مع 12 كنتفرج في روتانا طرب، وكانت هي كتجي كتغني أغاني أم كلثوم قديمة، فأنا تقريبا حتى أغاني أم كلثوم حفظتهم من عندها في بداياتي، يعني هي اللي حباتني في أم كلثوم. من بعد اول مره غنشوفها شفتها في يعني في فيديو كليب، شفت في بينك، قلت لماما واش هذه امل ماهر، تبدلات عليا شكلا وكل شيء. من بعد بقيت متبعاها وفان ليها 1000%، يعني ديما كنحفظ اغاني. الالبوم ديالها الاول كله حافظه، الثاني حتى هو لا ميم شوز، الثالث هو راني غادا فيه دابا. يعني ماشي عيب ان فنان يكون فان فنان اخر، بالعكس. ما تقدريش تلقاي مثلا صعوبه ان اصواتكم كيتشابهوا، يعني باش تلقاي اسمك في الوطن العربي؟ لا كيتشابهوا. ما عرفتش، يمكن لانني كنحس بها فكان احساسي كيشبه لها. يعني تقدري تلقاي بلاصتك في مصر، خصوصا انك كنتي متوجهه يعني اغلب فنك لمصر. تقدري يعني ما تلقايش بلاصه، خصوصا ان الصوت كيتشابه، انه دائما كيقلبوا على التميز. لا شوف، نقول لك واحد الحاجه، امل ماهر انا فان ليها بزاف، ولكن فعلا اصواتنا ما كيتشابهوش. يمكن احساسنا والتكنيك ديالنا، لانني انا تعلمت من عندها تقريبا لا تكنيك، فكيشبه لها شيئا ما. وكنت فرحانه بزاف فاش غنيت معها في ستار اكاديمي، لدرجه انهم يعني في الاكاديمي انا كنت في روسيا ديك الساعه، وفاش جيت لاكاديمي قالوا لي عندنا لك سوربريز. قلت لهم شنو هي لا سوربريز؟ قالوا لي البرايم جاي غتغني مع امل ماهر. ما تيقتش وكانت فرحتي كبيره. وطبعا وحتى من بعد بقيت يعني كنتواصل انا وياها في تويتر. هي متواضعه يعني بزاف. نيري بي انبني عشان خانتني دموعي لما قلتلي هتسيبني، مش عايزه بالذات تبقى شايفني في عز ضعف اللي غالبني. وهذا رأي زينب زملائها من الفنانين. شكون اللي مثلا من هذاك العام مثلا حنان الخضر، شكون اللي كان ايهاب حنان الخضر، ابتسام تيسكت، شكون اللي اصحاب ديالك بعدا؟ شوف، انا علاقتي في الميدان الفني هي قليله بزاف، وطبعا كنحافظ على علاقتي بهم فقط يعني كنعايدوا بعضياتنا، الا كانت شي مناسبه كنتكلموا، ما عنديش يعني واحد العلاقه وطيده بزاف. سوف سكينه شكاوي شويه يعني كنتلاقى مع. اخر اعمال زينب اسامه هو اغنيه باللهجه المغربيه كيحمل عنوان ولد الناس، وكتلاقي الاغنيه نجاح كبير. سهرانه انا كنفكر فيه من يوم جات يدي في يدي، الحشمه